السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم طلبة وطالبات برايم 6 في أولى حلقاتنا من منهج الماثيماتكس. إن شاء الله النهاردة هنبدأ بيونت 1. يونت 1 عندنا فيه 5 lessons. هو يونت 1 بيتكلم عن حاجة اسمها ratio. عندنا 5 lessons. النهاردة إن شاء الله هناخد lesson 1 و lesson 2. lesson 1 meaning of the ratio. lesson 2 properties of the ratio. طبعا عشان هي ratio فالليسون بيتكلم عن حاجة اسمها ratio، فهناخد المينينج وهناخد البروبرتيز بتاعتها. عشان كده أنا واخد التو ليسونز مع بعض. طيب الريشيو دي بكل بساطة إني بعمل حاجة اسمها division، دي احنا عارفينها طبعا. الديفيجن دي لما تديني fraction يبقى أنا كده عملت حاجة اسمها ratio، ده بكل بساطة. بس هنا لازم أكون عارف الديفينيشن الماثيماتيكال. الريشيو it's comparing between two quantities or two numbers. هنا بقى لازم أخلي بالي إن في فرق بين النمبرز والquantities. ال different between the numbers والquantities. لما أجي أعمل ده كده أنا كده عملت 3، ده نمبر. إنما لما أعمل 3 كيلو جرام، تمام، يبقى اسمها quantity. يبقى في فرق بين النمبر والquantity. ايه الفرق؟ ان في يونت، يبقى لما احط يونت مع النمبر مبقتش نمبر، بقت quantity. عشان كده الريشيو هي comparing between two numbers or two quantities. بس لو قلت quantity لازم اقول by the same unit، ما ينفعش اقول quantity بس. ما ينفعش اعمل ratio او اعمل comparing between kilogram and kilometer أو pound and centimeter. ما ينفعش إن أنا أعمل comparing between two different units. أوكي؟ طيب طبعا عندي الريشيو قلنا fraction، ففي هنا first number وهنا second number. The first number has a name and second number has another name. First number is called antecedent أما second number is called consequent. يبقى أول حاجة لازم أبقى عارفها الديفينيشن بتاع الريشيو عشان بيجيلي كومبليت في الإكزام. يقول لي كده the ratio is، يبقى is إيه؟ is comparing between two numbers or two quantities have the same unit. أوكي؟ طيب حاجة تانية لازم أكون عارفها ال first number is called antecedent and second number is called consequent. يجي يقول لي كده أهو complete. In the ratio the first number is called space and the second number is called space. يبقى لازم أكون عارف إن هنا ده الفيرست وده السكند. أوكي؟ طيب الريشيو لما أجي أعمل لها writing has two forms. إيه الفورمز بتاعتي؟ يا إما أعملها في الفورم fraction يا إما أعملها في الفورم دي. الفورم دي التو بوينت دول بقول عليهم 2، يبقى أخليها 2 over 5 يا إما 2 to 5. أوكي؟ طيب عندي notes دي very important. إن first number مينفعش أخليه second ولا second ينفع أخليه first. عشان كده إن 2 over 5 doesn't equal 5 over 2. أوكي؟ طيب عندنا notes كمان أو من البروبرتيز بتاعتي، تمام، إن الريشيو دي has properties of fraction. has properties of fraction. يعني ايه has properties of fraction؟ يعني ينفع اعمل لها division، ينفع اعمل لها multiplying، تمام. دي البروبرتيز بتاعت الفراكشن. اوكي طيب تعالى ناخد example. الاكزامبل بتاعي بيقول لي the ratio among 12 to 15 in simplest form. هو هنا طالب مني ان انا اخليها simplest form. يعني ايه simplest form؟ يعني smallest number. دي كده اسمها simplest form. اوكي طيب نغير بس الكلر بتاع البن عشان يبقى الكلام واضح. هنا 12 to 15 هو هنا عاوز simplest form. طب عشان اعمل simplest form فبعمل حاجة اسمها division، طبعا كلنا عارفينها. بس عشان اعمل division لازم اعمل divided by common number. لازم اعمل divided by ايه؟ common number. يعني ايه؟ يعني 12 مش هينفع ان انا اعملها divided by 2 وال 15 اعملها divided by 5، كده ما ينفعش. عشان اعمل divided لازم اعمل divided by a common ايه؟ number. طيب يبقى 12
وال 15. What is the common number? We can divide it by two numbers. ايه هما؟ divided by 3. لما اعمل 12 divided by 3 تبقى equals 4. 2. لما اعمل 15 divided by 3 تبقى equals 5. اوكي؟ ده كده ratio between 12 to 15 in simplest form تبقى 4 to 5. Example number 2. The ratio between 35 to 49 in simplest form. أنا هنا عاوز أعمل ratio between 35 to 49 in simplest form. قلنا نستخدم الdivided. Okay. طيب. What is the common number divisible by 35 and 49? Excellent. Is 7. يبقى لما أعمل 35 divided by 7 تبقى equals 5. 2. لما أعمل 49 divided by 7 تبقى equals 7. Okay. دي كده simplest form. طيب. The ratio 20 over 45 in simplest form. هنا برضك أنا عاوز أعمل simplest form. طيب. قلنا عشان نعمل simplest form فهنعمل divided. طيب إيه ال common number between 20 and 45؟ ال 5. Very good. لما أعمل 20 divided 5 تبقى equals 4 over. لما أعمل 45 divided 5 تبقى equals 9. إيه ده؟ يا مستر وأنت ليه عملتها fraction؟ إحنا قلنا إن الريشيو we can write in two forms. يا إما أعملها fraction يا إما زي ما أنت عاوز تخليها 4 to 9. أوكي. براحتك اللي أنت عاوز تخليها fraction عاوز تخليها 2. أوكي. طيب. The ratio between 1 over 3 and 1 over 4. إيه ده؟ ده هنا مديني fraction by 2 fraction ratio by 2 fraction. هنا كان بيديني ratio by 2 whole number. هنا أنا عاوز بقى ratio between 2 fraction. فعشان أعمل ratio between 2 fraction هعمل حاجة اسمها cross multiplication أو scissor. إن أنا هعمل 4 times 1 تبقى equals 4. 2 لما أعمل 3 times 1 تبقى equals 3. كده أنا عملت simplest form. طيب تعالى ناخد another example على fraction. The ratio between 3 over 4 to 5 over 6 in simplest form. برضك قلنا هنعمل إيه؟ Very good. هنعمل حاجة اسمها cross multiplication. 4 times 5. نخلي بالنا بقى. لما نيجي نعمل cross multiplication start from left right. sorry. start from A right. denominator in right. أعمل start from denominator in right not left. okay. يعني بعمل 6 times 3 تبقى equals 18. okay. 2 4 times 5 تبقى equals 20. okay. طيب نخلي بالنا بقى هل ال 18 دي وال 20 in simplest form؟ no. ايه ده؟ طب ما انت يا مستر هنا 4 to 3 انت قلت finished خلاص. ليه بقى هي finished هنا؟ لأن ال 3 دي prime number والprime number احنا عارفينه ان هو divisible by 1 and itself. فال 4 دي هتبقى divisible by 3؟ no. عشان كده دي كده finished. أما ال 18 وال 20 we can divide it by common number. ايه ال common number we can divide it by 18 and 20؟ 2. okay. يعني تبقى equals 18 divided by 2 تبقى equals 9. okay. 2 لما أعمل 20 divided by 2 تبقى equals 10. طيب هل دي كده finished يا مستر؟ 9 to 20 to 10؟ yes. ليه بقى؟ عشان ال 9 دي هي divisible by 9 and 1 and 3. هل ال 10 هنا divisible by 1 أو 9 أو 3؟ لا طبعا. عشان كده هي دي كده السمبلست فورم بتاعتي بتاعت ال 2 fractions دول. اوكي. طيب يبقى أنا كده خدت الريشيو between whole number and 2 fractions. طيب إيه ده؟ ده مديني الريشيو between two decimal number. يبقى أنا هنا عاوز أعمل ريشيو between two decimal number. نخلي بالنا بقى نشوف هنعمل إيه.
look at decimal point number. يعني ايه؟ before decimal how many numbers one digit. how many digits before decimal one digit. يبقى هنا one digit وهنا one digit، فهعمل لهم times by 10. طب لو كانوا هنا 2 digits و 2 digits يبقى هعمل لها times by 100. طب لو كانت هنا 3 digits وهنا 3 digits يبقى هعمل لها times by very good 1000. يبقى أنا أخلي بالي الأول how many number digits before decimal point. تمام؟ لو هما 1 digits يبقى بعمل times 10. لو هما 2 digits يبقى بعمل إيه؟ times 100. 3 digits يبقى 1000. اوكي؟ طيب أنا سامع السؤال اللي أنت عاوز تسأله بس استنى شوية عليا. طيب يبقى 2.5 لما أعملها times 10 هتبقى equals 25. 2 3.5 لما أعملها times 10 تبقى 35. اوكي؟ طبعا أنا بعتذر عن الكتابة كده بس ده غصب عني. اوكي؟ فهنا 25 to 35 هي دي كده simplest form؟ أنا سامعك. No. Very good. يبقى لازم هعمل divided by 5. ده ال common number. يبقى 25 divide 5 تبقى equals 5. Okay. 2 35 divided by 5 يبقى equals 7. دي كده simplest form لأن ال 5 وال 7 دول prime number، يبقى كده simplest form بتاعتي. طيب ايه السؤال بقى اللي انت عاوز تسأله؟ يا مستر طب افرض هنا 1 digit وهنا 2 digits او 2 digits و 3 digits، نعمل ايه؟ هو ده الاكزامبل اللي انا هقوله لك دلوقتي. هنا 0.2 to 0.24. هنا 1 digit هنا 2 digits. هناخد ال biggest. مين ال biggest؟ اللي هما 2 digits، يعني هعمل times 100. اوكي؟ يبقى لو انا عندي 1 digit و 2 digits يبقى انا هعمل times 100. طب عندي 1 digit و 3 digits يبقى هعمل times extra 1000. طب 2 digits و 3 digits يبقى هعمل times 1000. Very good. طيب لما اعمل 0.2 times 100 تبقى equals 20. اوكي؟ طب 0.24 times 100 هتبقى equals 24. اوكي؟ طيب هي دي كده هل السامبلست فورم بتاعتي؟ لا مش سامبلست فورم، يبقى انا لسه هعمل divided. طيب what's the common number divisible by 20 and 24؟ 4. very good. عشان كده احنا قلنا ان السامبلست فورم دي بتعتمد على التايمز تيبل، تايم تيبلز. اوكي؟ يبقى محتاجه تايم تيبل very important. اوكي؟ ولازم اكون حافظه كويس قوي. طيب يبقى 20 divided by 4 تبقى equals 5. طيب 24 divided 4 تبقى equals 6. ده كده finished. كده simplest form بتاعتي. طيب another example. ده هنا مديني ratio between mixed number and another mixed number. يبقى لازم اعمل convert الميكسد نمبر to improper fraction. فاكرين improper؟ ان في عندنا حاجه اسمها improper ان numerator greater than denominator. ده بيجي منين؟ من الميكسد نمبر. طب عشان اعمل ميكسد نمبر اعمله convert to improper fraction بعمل whole number times لل denominator and then plus بعمل له plus للنumerator. اوكي؟ يبقى 1 times 5 equals 5 plus 2 تبقى equals 7 over the same denominator اللي هو 5. 2 times 3 تبقى equals 6 plus 1 تبقى equals 7 over 3. يبقى أنا كده عملت الميكسد نمبر عملته fraction. وبنفس الطريقة بتاعت example D و E إني بعمل cross multiplication عشان أعمل simplest form. يبقى 5 times 7 تبقى equals غلطت أنا أهو صح سامعك.
المفروض نعمل 3 الأول هي اللي times 7 تبقى equals 21. اوكي 2 5 times 7 تبقى equals 35. اوكي طيب هنا بقى هل دي simplest form؟ لا لازم اعمل لها divided. يبقى 20 و 35 what is the common number is divisible by 7. very good. يبقى equals 21 divided by 7 تبقى equals 3. 2 35 divided by 7 تبقى equals 5. اوكي كده simplest form بتاعت الميكسد نمبر. طيب ايه ده؟ ده مديني هنا decimal number ومديني fraction، عاوز يخليهم simplest form. خلي بالنا بقى عندك two method، يا اما اخلي ال decimal number اخليه fraction. ازاي؟ ان 1.4 اخليها 14 over 10 اهي 2 over 5. يبقى انا اول حاجه خليت الميكس الديسيمال نمبر خليته فراكشن، وبرضك بعمل الكروس مالتيبليكيشن بتاعتي. طب ايه انذر ميثود؟ ان اخلي الميكسد فراكشن اخليه ديسيمال بوينت. احنا طبعا عارفين ان 2 over 5 هي 0.4، فيبقى ممكن اخليها 1.4 to 0.4. اوكي وبرضه هنا ده 1 digit وهنا 1 digit، يبقى بعملها زي example if بعملها times ايه 10. براحتك بقى، عاوز تخلي الميثود دي شغاله الميثود دي شغاله. اوكي طيب احنا هناخد example تانية وهقول لكم على حاجه. طيب قبل ما نخش على الحاجه التانية، احنا هنا شرحنا الاكزامبلز دي. الاكزامبلز دي كلها جميله جدا وممتعه جدا. طب افرض انا يا مستر مش حافظ التايم تيبل، او ان التايم تيبل معايا فيه جزئيات ملقلقه، او الميكسد نمبر والديسيمال بوينت هيتعبوني. قال لي خلي بالك ان كل دول ممكن اعملهم بالكالكوليتر. ايه ده؟ طب ازاي؟ كل اللي هتعمله هتعمل 12 divided 15. اوكي هتعمل 12 divided 15 by calculator، هتطلع لك fraction 4 over 5. طب هنا في الاكزامبل ده ان هنا fraction 2 fraction، كل اللي هتعمله هتكتب الفراكشن 1 over 3 وال2 دي تخليها divided 1 over 4، هيروح دوس equal هيطلع لك 4 to 3. الميكسد نمبر طبعا احنا عارفين ازاي بنعمل الميكسد نمبر على الكالكوليتر، shift fraction shift fraction، فهيديني الميكسد نمبر اكتب ال1 وال2 over 5. ال2 دي قلنا ايه divided very good 2 بردك هنا 2 and third. طب هنعملها ازاي؟ قلنا shift fraction واكتب الميكسد نمبر وادوس equal هيطلع لي على طول 5 to 6. طب نخلي في واحد هيسألني يقول لي ايه يا مستر طب الستبس دي مش مطلوبة مني؟ لا يا حبيبي مش مطلوبة منك. ليه؟ ببساطة لأن ده بيجيلي في صورة يا إما complete يا إما في صورة تشوز، فما تتعبش نفسك لو أنت مش محتاج تحل دول by your mind، تعملهم solving by your mind. اوكي by calculator. اوكي طيب عندنا بقى notes very very important. ايه النوتس دي؟ تعالوا نشوفهم كده يا ولاد. قال لي هنا the ratio between two side lengths of square or rhombus. طبعا هنا بقول square يا اما rhombus. ليه؟ لان squares all sides are equal in length والrhombus all sides are equal in length. يبقى لما اقول الريشيو between two side lengths of square or rhombus تبقى equals 1 to 1. اوكي طيب the ratio between the side lengths of square and its parameter. هنا بقى عاوز يعمل ratio between the side lengths and the parameter. طب احنا فاكرين الرول بتاعت البارامتر ايه هي؟ parameter of square. تعالى كده نفتكر كنا بنقول البارامتر equals side
times 4 صح كده؟ يبقى لما تقول لي انت ratio between side lengths choose any side length of a square for example 7 اوكي طب ما تيجي نعمل calculate للبارامتر هيبقى 7 times 4 هتبقى equals 28 اوكي طيب هو هنا عاوز الريشيو between السايد لينث هو الفيرست يعني 7 to البارامتر اللي هو عملناه ايه 28 اوكي لما اعمل لهم بقى divided هتلاقيها 1 to 4 طب choose another side length for example 5 ويبقى البارامتر 5 times 4 تبقى 20 لما اعمل لهم divided هتبقى هنا 1 to 4 بس خلي بالي بقى انا قلت مين الفيرست سايد لينث مين السكند بارامتر فتبقى 1 to 4 عشان في الاكزام ساعات بيعكسوا يعني نقول the ratio between parameter of square and its side length يبقى 4 to 1 تبقى 4 to 1 اوكي يبقى انا خلي بالي مين الفيرست ومين ايه السكند طيب the ratio between side lengths of equilateral triangle and its parameter طب ايه ده فاكرين الايكولاترال تراينجل ان ال 3 sides are equal تبقى هنا لما اقول الريشيو between side lengths of equilateral triangle and its parameter تبقى 1 to 3 اوكي انما لو قلت the ratio between parameter of equilateral triangle and its side lengths تبقى ايه يا ولاد تبقى 3 to 1 اوكي طيب number D the ratio between diameter of circle and its circumference فاكرين circumference of circle اللي هي 2 باي r ده لما يديني الراديوس ولما يكون ال given diameter تبقى باي d اوكي فيبقى لما يقول لي هنا ratio between diameter of circle and its circumference تبقى 1 to باي طب لو عكسهم لو خلى circumference 2 and diameter سامعك تبقى باي to 1 طب خلي بالك بقى هي 1 to ايه باي صح ينفع تبقى equal كمان 7 to 22 ايه ده طب دي جت منين دي ما احنا عارفين ان الباي equal 22 over 7 صح كده لو انا عملت ال 1 divided 22 over 7 تبقى 7 ايه to 22 ونخلي بالنا بردك لو عكسناهم تبقى ايه 22 over 7 اوكي طيب ratio between the radius of circle and its circumference هنا بقى given مين الراديوس هتبقى 1 to 2 باي طب ممكن تبقى equal بردك 7 to 44 اوكي يا ولاد تمام طيب كده دي النوتس دي نخلي بالنا منها كويس قوي طيب احنا قلنا الريشيو between it's comparing between two numbers or two quantities have the same unit اوكي يبقى لما نخلي بالنا نعمل كده ريفيجن سريعة على اليونتس عشان هنحتاجها في الاكزامبلز اللي جاية عندنا الطن equals 1000 كيلوغرام والكيلوغرام equals 1000 جرام طيب كيلومتر equal 1000 متر متر equal 10 decimeter decimeter equal 10 centimeter centimeter equal 10 millimeter meter equal 100 centimeter and kilometer equal 10,000 centimeter دي هنحتاجها قدام شوية طيب ال 1 year equal 12 months month equal 30 days 1 week equal 7 days day equal 24 hours 1 hour equal 60 minutes and 1 minute equal 60 seconds عندنا بقى في حاجة اسمها فدان and كيرات and سهم اوكي دول خاصين بالagriculture land اوكي عندنا الفدان equals 24 كيرات
and كيلوات equal 24 سهم. وعندنا ال 1 pound equal 100 piasters. كان في حاجة اسمها زمان اسمها البياسترز. ال 1 pound equal 100 piasters. يبقى تقريبا احنا اليونتس دي كلها حافظينها قبل كده. الجديد بس اللي عندنا ان الفدان equal 24 كيلوات and كيلوات equal 24 سهم. والباوند equal 100 piasters دي برضك عارفينها من قبل كده. طيب وانا ليه كنت بعمل ريفيجن على دول؟ عشان ناخد الاكزامبلز دي. 14 hours to 1 day. ايه ده؟ يا مستر انت قلت الريشيو it's comparing between two numbers or two quantities have the same unit. ايه ده؟ ده اليونت هنا hour واليونت هنا day. يبقى لازم اعمل لها ايه؟ convert. طب هنعمل convert لمين؟ greatest unit. What's the greatest unit؟ الداي. يبقى الداي ده هو ال greatest unit. طب 1 day equals 24 hours. يبقى انا هنا ال 14 دي ما جتش جنبها. اوكي. 2 1 day قلنا ايه؟ 24. اوكي. ايه ده؟ طب يا مستر انت كنسلت الاور والاور، احنا خلاص مش عاوزينهم بقى، احنا خلينا اليونتس ايكوال فكنسلتهم فبقت 14 to 24. طب هي كده finished؟ No. قلنا الريشيو لما نيجي نعمل لها writing must be in simplest form. فانا هنا يا اما اعمل divided ان انا هعمل هنا divided by 2 divided by 2 يا اما with calculator هتبقى equals 7 to 12. Okay. طب another example. 1 year to 32 months. هنا 2 units similar؟ No. يبقى لازم اعمل convert. نعمل convert لمين؟ لل 1 year عشان دي greatest unit. ال how many months in year؟ هلاقيها 12 months. اوكي. وهنا 2 32 months هتفضل زي ما هي 32 months ماليش دعوة بيها. اوكي. ادي 32 دي كده finished؟ No. ان انا لسه هعمل لها divided. تمام. بالكالكوليتر هتبقى هنا لما اعمل divided by 4 طبعا بعمل لها divide by my mind هتبقى هنا equals 3 to 8. اوكي. طيب another example. 300 gram and a half kilogram. هنا دول similar unit؟ No. طيب الكيلو جرام ولا الجرام هو ال greatest unit؟ لا الكيلو جرام. half كيلو جرام احنا عارفين ان 300 دي هتفضل زي ما هي قلنا. اوكي. ادي 300 2 half كيلو جرام تبقى 500. تمام. هعمل divided with by calculator هتبقى 3 to 5. اوكي. طيب 12 kilowatts and 2 faddans. Where is the greatest unit؟ in 2 faddans. طب احنا عارفين ان how many kilowatts in faddan؟ 24. يبقى هنا 12 اوكي to 2 times هنا بعمل times الاول الفدان قلنا equals 24 kilowatts اوكي هتبقى equals 48. اوكي. لما اعمل لهم بقى divided by calculator تبقى 1 to 4. اوكي. طيب 250 piasters to 3 pounds. Where is the greatest unit؟ الباوندز. يبقى انا هنا هعمل times by 100. اوكي. يبقى 300 يبقى هنا 250 to ال 300 و equals هعملها بالكالكوليتر هتبقى 5 to 6. اوكي. طيب وبكده نكون انتهينا من lesson 1 و lesson 2. اشوفكم في الحلقة اللي جاية ان شاء الله.